السلام عليكم، مرحبا بكم. طبق ديال لازانيا اللي غادي نديرو اليوم طبق ممتاز من داكشي الرفيع، كيجي هائل لانه غادي نستعملو فيه خضر مشوية. بعد ما كنشويوها كنطحنوها باش كتجي هكذا على شكل صلصه جميلة منسمه بالنكهه ديال الدخان ديال الخضرة مشوية. غادي نحضروا لازانيا معمره دنجال مشوي، مطيشه والبصله مشويين والكفته مع صلصه البيشاميل، كتجي طبق من ألذ ما يكون. تابعوا معايا. بالنسبة للخضر حنا كنشويوها فوق من العافية، فوق من المجمر. كنجيبوا البصله كنقسموها على 4، كنديروها فوق من الشوايه وكنخليوها كتشوى باش يلا كتاخذ داك الطيبة ديال الدخان، ما كنخليوهاش يتحرق، وانما فقط بعض القطع ديال البصله اولا شي جنيبات ديالها هكذا تيتحمروا كياخذوا المنة ديال الشي. كنشويو مطيشه وكنشويو الدنجال كيف ما جرت العادة. بالنسبة للدنجال فحنا كنشويوه بعد ما كيتشوى كنديروه في واحد البواطه ديال البلاستيك اولا كنديروه في كيس وكنخليوه يرجع عليه الصهد. من بعد كنقشروه كيف ما كتشوفوا الشكل ديالو كيجي. كنظن انه الكل كيعرف كيفاش يحضر دنجال مشوي. بالنسبة للمطيشه فحتى هي كنقوموا معها بنفس العملية، كنقشروها وكنحيدوا ليها داك الجلفه اللي كتكون هكذا مشوية ومحروقه.